السلام عليكم. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبنعمة ان شاء الله. صباح الرضا، صباح السعادة، صباح الخبيث. احنا عندنا خبيث دلوقتي، فاحنا قايمين كده. كنا عاملين الخميرة طبعا من بالليل. فصحت الساعة 5 كده لقيتها ان هي خمرت، فابتديت ان انا اعجن. العجين عبارة عن مية وملح ودقيق. تمام، ان انا اعجنه كده زي ما انتوا شايفين. تمام. في ناس بتعمل ايه، انا دلوقتي كنت عاملاها شويه يعني في العجين كده، في العجان. نجيب الحاجه اللي انتوا هتعجنوا بيها، سواء كان عجان او اي حاجه. انا حله كبيره دي. احنا عندنا عجان، بس انا اخدت الحله دي، قلت ان هي يعني هيكفي على الدقيق اللي انا غربلته كده. بس بقى عجنت. بتحطي ميه، تمام، وبتحطي الاول شويه دقيق، بعد كده ميه بملح تكون مغليه على البوتاجاز، وبعد كده خشبه او معلقه الخشب تيجي تعملي بيها. تكب الميه، شويه ميه على الدقيق، وبعد كده تيجي ايه، تلفيها بسرعه عشان ايه ما تكتلش معاكي. تلفيها بسرعه، وبعد كده بتكب عليها ميه ساقعه. بعد كده بتفروليها زي ما انا كنت بوريكم في اول الفيديو. زي ما انتوا شفتوا انا بفرول كده التكتلات اللي موجوده في العجين. تمام. ونزلت بعد كده بالعجين، وابتديت ان انا اعجن كويس جدا لغايه الدقيق ما يختفي تماما. بعد كده بوسع لها توسيعه كده زي ما انتوا شايفين، لغايه الخميره دي اللي هتشوفوها معايا هنزلها على الحله. شايفين معايا؟ ادي الحله وادي الخميره، بنزلها كده على العجين اللي انا عجنته. وابتديت ان انا اعجن بقى، اعجن لغايه ما بصي، لغايه ما تبقي معاكي العجين طالع من ايدك كده. وبعد كده بقى بتزودي لها ميه. على فكره انا العجين يعني مليك وميه بجد يعني. كل ما يعني على قد بص ما يعني تشوفي مظبوط كويس، تكبي ميه وبعد كده تملكي. مش تخليه سايح قوي العجين، لا. انا كنت هنا بقول لماما شيلي لي الكم العبايه والطرحه دي، كل شويه كانت بتنزل، فكانت مضايقاني شويه. وبس بقى ابتديت ان انا اعجن واكب شويه الميه دي واعجن وبس يا حبيب قلبي. ابتديت ان انا اعجن كويس. كل ما بتملكي كل ما بتاخدي عجين افضل يعني. تمام يا حبيب قلبي. هخلص بقى وهبتدي ان انا اجرس كده واحطها في الدقيق. تجريس، اسمها تجريس العيش، ان انت بتشيلي شويه كده وتحطيه في الدقيق، طبق دقيق. تمام. وتيجي تحطيه بقى على الذره. تمام يا حبيب قلبي. بس يعني ادي خبيز الصعايدة يعني عندنا هنا. الخبيز كده عيش الشمس زي ما بيقولوا ناس بحري، بس احنا بنقول عليه عيش بلدي. وبس هنا ابتديت ان انا كده املك. هو مش سايح معايا خالص، بس ان انت كل ما انت تهجني وتجيبي اللي تحت كده فوق واللي فوق تحت يعني كده بتلاقيه خفيف معاك وحلو. ماما قالت لي لا ده زاد ميه، لا ما زاد ميه. بسم الله ما شاء الله، والله العظيم طلع كيك عباره عن كيك والله العظيم. يعني انا ليا يومين من خبزت الخبيز ده ولسه في التلاجة، قسما بالله كيكه يعني. بصي هي لما بتبقى لما ما بتبقاش مملكه قوي العيش او كده، بتيجي تطلعي العيش من التلاجة او حاجه زي كده بتبقى معاكي مفروله على الصينيه، او كانت طبليه او كان حاجه. فتافيت العيش بتبقى طالعه كده يعني، ان انت اول ما تقسميه وتاكلي بتبقى متفتفت معاكي. لا قسما بالله تقسميها تلاقيها زي ما هي ثابته. فبس فكل ما تملكي كل ما تعملي تزودي ميه وتملكي كويس. انا مش بقولك ان انت تعمليه خالص يعني صيص يعني تعمليه مايس خالص، لا. كل ما تعجني كل ما هتاخدي دي عجين افضل. بس هنا زي ما انتم شايفين بجرس العيش معاكم وبحط على الذره. كانت ماما محضره لي الذره، طبعا كان الدور يعني كانت متفلاها ليا يعني بالرده وكده الناعمه. وخطينا بقى بحط على الذره على طول. انت هتشوفوا معايا يعني بعد ما اخلص خالص. نيجي بقى للبرباسه دي اللي بقول لكم عليها برباسه. بصوا اخر العجين خالص بنغسل الحله دي وبنعجن شويه دقيق مع ميه وبنعملها بقى كده برباسه. تمام يا حبيب قلبي. بنسيبها شويه لمده ساعتين في طبق كده تكون فيه دقيق.
او لغايه الخبيز ما نخلص، ونيجي نسيبها. وبعد كده نجيب كيس نحط بقى العجينه دي اللي عجناها بدقيقها عشان ما تلصقش معاكي في التلاجة، وتربطي الكيس وتحطيها في التلاجة. لما يكون معاكي خبيز بقى بتطلعيها وبتعجنيها بالخميره والميه وكده، دي الخميره. تمام يا حبيب قلبي. هنا كنت خلصت الخبيز وخلاص زي ما انتم شايفين كده، وطلعتها بره، طلعت بره الخبيز وخليته قصاد يعني المروحه نجاله جبتها، وخلصت الخبيز كنت، وزي ما انتم شايفين في الفرن وكل حاجه. هنا كان عندنا 4 يعني كنا جايبين وز وكده عندنا على السطح زي ما انتوا شفتوا معايا في يوم من الفيديو، كنت بفطر الطير وكده. وهنا ماما قررت قالت ان انا هنذبحها كلها، ما ده كل شويه نذبح واحده وكده ومش عارفه ايه. قلت لها خلاص ماشي. راحت ذبحتها امي، ورحت قلت انا هخلص الخبيز واجي بقى ايه انضف معاكي. ابتديت ان انا انضف وكده. قالت لي ايه، كانت معايا شهد هنا كل شويه تقول بطه بطه. فبس المهم نضفتها وخلاص كده وخليناها في التلاجة. متى ما نكون عايزين ناكل نشتهي بطه يعني بمحشي او حاجه زي كده، او نطبخ عادي او طبيخ عليها عادي، فقلنا ناخد بدل ان احنا، لان هي بجد صعبة جدا تنظيفها، يعني صعب صعب صعب. يعني خدنا فيها 3 ساعات واحنا ننظف فيها، لان ايه يعني ايه، او ان انت تروحي توديها للريش بقت ب50 جنيه البطة. تخيلوا انها 50 جنيه يعني 200 جنيه على 4. قلنا ليه؟ فاحنا بقى جبنا البطة ذبحناها ونضفناها كده انا وامي، اتسلينا عليها ونطفت الحمد لله وخليناها في التلاجة. ومتى بنكون عايزين نشتهي زي ما قلت لكم بنجيب البطه. انا ما قلت لكم ما تنسوش تضغطوا لي لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. هنا كنت لابسه وخارجه، كان معايا مع الدكتور الساعه 2 الظهر، وانا كنت هنا بعمل التحاليل بقى. كنت كشفت وخلصت، والدكتور طلب مني تحاليل يعني في نفس المبنى، الاشاعه وكده والتحاليل. وهنا بقى كنت بوريكم الاشاعه جبتها. وبعد كده نزلت، يعني انا كنت في جبوب وكده، ونزلت جبت شويه خضار. امي اتصلت بيا قالت لي جيبي الحاجات دي معاكي وبس. يعني انا كنت ساعتها انا واختي، وهنا جبت الخضار ده فشالت معايا، يعني مش شلت لوحدي ده كله يعني اكيد. فبس فاشتريت بقى الموز والطماطم والحاجات دي. اسعار بجد غاليه غاليه، ال25 والحاجات زي كده، يعني ربنا يرحمنا برحمته. ما تنسيش تضغطي لي لايك وجيت جعانه طبعا. انا اكلت لي بس فطرت كويس، وبعد كده ايه لما رحت الدكتور شربت لي عصير وحطيت شوكولاته كده وخلاص. ولما جيت بعد كده انا لقيت الكبد والحاجات دي، الكبد بس. تمام يا حبيب قلبي. انا الجوانس بسلقها شويه، يعني بسلقها شويه على البوتاجاز، بعد كده بقطعها. بس دلوقتي دي كبد بس قطعتها وبعد كده بقى جبت بصلايه كبيره زي ما انتم شايفين قطعتها كده تقطيعه سهله يعني. وهنا بعد كده حطيت ورق اللورة. بعد كده هعمل عليها، احط عليها الكبده وزي ما انتم هتشوفوا معايا. حطيت الفلفل وحطيت شويه ملح تقريبا، شويه فلفل بس. وهنا الكبده طبعا بتاعت البطه دي اللي احنا نضفناها وكل حاجه، دي الكبد. قلنا اكله سريعه كده وخلاص. ربنا يشفي كل مريض يا حبايبي، والله بجد يعني مرار حكايه الدكاتره والحاجات دي. فربنا يشفي كل مرضى المسلمين يا رب اجمعين. هنا كانت خلاص حطينا الكبده بقى كده على البصله. كانت يدوب البصله صفرت بسيط، ورحت حطيت عليها الكبده زي ما انتم شايفين وقلبتها كده كويس. وبعد كده كان عندي قرن فلفل تمام، وقطعتهم وشويه ملح ادي حطيتها. رغم كده شوحتهم كلهم مع بعض كده مع الفلفل مع كل حاجة مع الملح والفلفل الاسود. وهنا قطعت قرن فلفل اسفة، وابتديت ان انا اشوحهم كده. وحطيت كاري، شوية كاري. بجد انا حلوة حكاية الكاري ان انا بحطها كده في كل اكل، بجد بتدي طعم هي والورق اللورة فظيع. وكان هنا خلصنا، كان عندنا مش بقى وقطعت عليه شوية خيار وطماطم، وهنا البامية، وهنا الكبدة. تمام حبايبي، شوية خيار. وكانت ماما جابت من الداير البطيخ. وباي، مع السلامة، اشوفكم على خير.